مساء الخير. مساء الخير. أول شيء ايه نكون عم تلعب بالآيباد. لك لا، بدنا الفيديو تبع الشعر الطويل. ايوه تبع الشعر الطويل. ايه بعرف ألعب أكثر منهم. لك لا، معقولة شعرها هذا طويل؟ معقول ولا كذابة؟ انت عجبوك شعراتها؟ لا. ليه؟ بشعين وطوال كتير. ايه والله بشعين. وشو اللي لك عود ما قلت لك دقيقة. وبعدين الثانية، الفيديو الثاني. ايه ايه. الفيديو الثاني بتكون عم تلعب علي صوتك. بتكون عم تلعب زوجته بالايباد، بعدين الصبي بيقول لها قومي اعملي لي سمك، جوعان انا. بعدين هي بتقول له وانا مريضة تعبانة. بعدين هو بيقول انا مو هيك قصدي، انا قصدي انه اخذك على مطعم في سموع واكل وطيب. انا عم بمزح معك، انا مثل القردة. وانا كنت عم بمزح معك مثل القرد، ما في ولا شي. يلا قومي اعملي سمك. هلا رح طعمي السمك. بتمسك شحاطة وطاعة. ضربته؟ ايه. ايه انبسطت؟ لوقف تشكرها لأمك على الفيديوهات الحلوة. إلا شكرا. شكرا. إلا ضحكتيني أنا وجدته. ضحكتيني أنا وجدته. يلا إلا آخر فيديو الليلة، تصبحوا على خير. آخر فيديو الليلة. سلم على أبو صفوان واعتذر له على الرقصة. آسف لأني مرقص لك يا أبو صفوان، آسف. آسف. وشو كمان لمين كمان؟ للغليظ ما تأسف له. لا ما بدي أتأسف له لأنه هو كتير غليظ. كتير غليظ؟ ايه. ليش، شو بيساوي لك؟ بضايقني. ها؟ بضايقني يعني شو؟ بيبوس فيك؟ بيبوس. بشفتك شط، شلون بشفتك شفط؟ ايه بشفطني شفط. ايه. بصير أنا كل بزاق. كلك بزاق بتصير؟ ايه. ايه. بوشته أسرع من البرق هيك. هيك. تعبت كتير اليوم بالحكي، ما هيك؟ تعبت كتير اليوم بالحكي. قديش بدك تاخذ مني هلا على التسجيلات؟ 5 5 يلا. قديه؟ 5 دنانير. إيه. 5؟ راعيني شوية. لا لا راعيني. لا ما ترضى يعطوني. بدي اياهم انت. ما ترضى ابدا. يلا تصبحوا على خير. على خير.